افضل عشبه خلق لنا الله عز وجل في الطبيعة لعلاج مشاكل الكبد هي عشبه شوك الجمل او بذور الشوك او بذور حليب الشوك، كل منطقة واش كيسميوها. هاد النبتة اللي كتحتوي على هاد البذور كتعتبر اعظم كنز خلق لنا الله عز وجل في الطبيعة لعلاج مشاكل الكبد. درت عليها اكثر من فيديو. فهي كتقوي الكبد وكتحمي الكبد من التسممات وكتجدد الخلايا ديالو، وايضا كتعتبر افضل علاج للكبد الدهني، تشحم الكبد، الدهون الثلاثية في الكبد، الكوليسترول. كتقوي انزيمات الكبد وكتطرد السموم من الكبد وكتطرد السموم من الجسم بشكل عام. وايضا من فوائد شوك الجمل انه كيتعتبر مطهر للكلى، كيساعد على طرد الدهون الضارة في الجسم بشكل عام، وكيساعد على التخسيس بالنسبة للناس اللي متبعين واحد الريجيم واحد النظام غذائي. وافضل شيء لاصحاب السكري، لا من الدرجة الاولى او من الدرجة الثانية، كيقاد نسبه السكر في الدم وكيحفز الخلايا على استقبال الانسولين وكيقاد او كيهبط خزان السكر. مفيد ايضا لاصحاب الضغط المرتفع اي ال tension، وكيساعد على اخراج السوائل المتجمعه في الجسم او في الاعضاء ديال الجسم. بالنسبة لطريقه الاستعمال نقدروا نستعملوه بجوج طرق، نقدروا نستعملوه هكا على شكل حبوب ونقدروا نطحنوه. حنا في هذه الطريقة ان شاء الله غادي نطحنوه على شكل بودر. غناخذوا نصف ملعقة بذور شوك الجمل، نديروها في كاس، نخويو عليها ماء يكون ساخن، نغطيوها بشي اناء بهذه الطريقة ونتركوه تيولي دافي، ونشربوه جوج مرات في اليوم، كاس في الصباح وكاس في المساء. بذور شوك الجمل راه متوفرة في المحل التجاري اللي كيتواجد مدينة الدار البيضاء رياض الولفه، مع التوصيل والتوزيع لجميع المدن المغربية. كلشي يبارطاجي هذا الفيديو يوصل لاكثر عدد ديال الناس.